اه طفولة. واش؟ ادل كي تكبر وش تخدم؟ نخدم. ايه وش تخدم؟ نخدم. الخدمة اللي انت تخدمها وشني؟ أنا نفتح مواد غذائية. مواد غذائية. ايه. وش تبيع في المواد الغذائية؟ نبيع الطميش والسكر، نبيع نبيع الادوات، نبيع العقاقير، نبيع كلش. اجدية وانت وش كنت تكبر وش تولي؟ انا وش نولي؟ ايه. خلاص درك انا راني مولي، انا خلاص ما عندي وين نزيد نولي. زيد وشني الخدمة الأخرى اللي حاب تخدمها؟ كان كاري. كان كارية. ايه، خردوات وحديد. وش نبيع فيهم؟ نبيع الشعب ونبيع الكوليات والفيسات ولا الروبينيات الماء. زيد وش نافعت لك تخدم؟ نخدم كاين خدمات ياسر. وشني هما؟ وشني الخدمة اللي راح حاليت لك فيها؟ أنا اللي راح حاليت لي فيها. ايه. لا نخدم fast food. تاعش هذا clandestine هذا؟ لا لا لا، الأكل السريع. ايه محسوب الكاسكروطات. ايه. وش من كاسكروط دير؟ ندير البيتزا carrée وندير اسمه خامج وبنين وكل هنايا وروح موت بعيد. كل هنا وموت بعيدة. ايه. او لا لا بني هذه ما تخدمها ليش هذه؟ لا لا راه مخدوم زين، رانا شغل قبيب لي سيدي. ايه محسوب وش باه تعطي ليه ما. ايه. مليح مليح. وماذا بك اقرا زين ثاني باه الا ما خرجتش طبيب دير الحوايج الاخرين راك تحوس عليهم. ايه ان شاء الله ان شاء الله انا حاوس نخرج نولي pilote. تسوق طيارات. ايه. والخدمات الاخرين تاع ال clandestine والمواد الغذائية وكيفاه دير لهم؟ اصبح نسوق طيارة والعشوه نبيع المقارون ونبيع السباغيطي ياه. ايه. هذا راك تحسبها ساهله والله. ها normal، هكا قال لك اخدم وخلاص، المهم الخدمة وخلاص. ايه القعدة اللي شينا يا بني، المهم الخدمة هذيك هي، هذاك هو. ان شاء الله ان شاء الله.